مشاهدينا على تلفزيون النصر 24 في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ده الوقت اللي نقدم لكم فوق النشرة الدارجة من تلفزيون النصر 24. فيما يخص الفتن البروكلاماسيون هنا بلنا تشات تقابلت الكاميرا حين الأخبار هنا التلفزيون النصر البرلماني الصادق كان حجلهم فيما يخص اليوم هنا البروكلاماسيون. خليني نتابع جزء من الكلام. من هنا لحد شهر 11 كلها نتذكروا كانت شنو، اليوم بعد استغلال بقت شنو وتجيب لنا شنو. طبعا عندنا امل تجيب لنا احسن، والحلو كمان بدور وقت بدور امكانيات ده كله فيه، ولكن كل جاد يفرح بهذا اليوم ده. لقينا فوق استخلال يوم 11 شهر شهر 8 يوم ذاك لقينا الاستقلال، لقينا التشاد بقت دولة مستقلة عضو في المتحدة وحدودها مع 6 جار: السودان بصباح، سنتر افريقيا بواتي، واسمه شنو كاميرون بخرب، اسمه شنو نيجيريا بخرب، وبعض من الدول بخرب. عندنا دولة بيقولوا لها عنقلوبين، ما عندنا نفس في البحر، ما عندنا نفس إلا نفوتوا بلولة. ده في بروبلم السر فلان، بروبلم الدولية ده يكون في قاعد والناس بحر وأنا فوق بصور فوقها، ده شيء واحد. لكن التشاد عندها خيرات، لكن الخيرات دي إذا كان بتلوها تمشي لأشخاص والشعب التشادي ما بيستفيد منها كان صلوها خير. ده رأيي، يعني أنا أبو البيت ده نجيب الأكل ناكل وحيدي مستحيل، حرام عليه. نقسم مع أولادي، كان مال أهل كان كل أنا في لب الأهل، كل دي كل عائلة كبيرة. ده واحد. بدأ نقول لخلقي لزميلتي واجب للدولة دي كان الخيرات بملكه ده بملكه اسمه الكل وفي مصلحة الكل، لكن كان بيشيلوا الناس والثلاثة بيتنطوا وودوه برا في الخارج، ما هو في بلدنا كلها وباخدوا بيه برا، حتى كانوا وقفت كل أنباك هم بيقولوا ماشيين بخدموا. بروكلاماسيون هنا بلنا تشات في ده كان مدو الزملاء الميكروفون لبعض من المواطنين حجوا لنا فيما يخص البروكلاماسيون هنا تشات. خليني نتابع جزء من كلام. آدم مطلوب من كل التشاديد أي ما عيد الاستقلال 28 نوفمبر مطلوب من أي مواطن تشادي يخرج ويعيد مع أخواننا الميليتير كله، وأي ما صار نشوفه إلا الميليتير بس بعيده، ده ما عادي. مطلوب من كل أي يعني تمر les sensibilisation nas كل يفهموا الفت de la proclamation de la République 28 نوفمبر ده، يعني ما لعسكر ويدهم، يعني للشعب كله مواطن تشادي لازم يمرق يمشي في ميزون، يمشي في بلاس دي لا ناسيون، المهم يشهد فت ده شنو، يعني الجابل فت ده كيف يجابه ياتو كله يفهم ان شاء الله. سو سنسيبيليزاسيون كتير
داير أولا نشوف ده يعني فت أورودا نشوف عسكر بس كتير يمشوا يسووا ديفيلي وحسدا نشوف هذا شيء كناس جاية فمو سيدرنيت عندنا الناس كله يبارتيسيبي دونك لذا نقول إن شاء الله يأتكله خليه يقوم بجهده إن شاء الله نتمنى ك سنين آخر ده نمشي قدام الناس كله يفهموا إن شاء الله يأتكله يسوي كوراج أنا ونلمو الشغل اللي يبقى كمان نسوي 28 نوفمبر سنة 1958 1958 دولة أفريقيا يعني أول قاعدين في استعمار سلا كولونيزاسيون قاعدين في استعمار ممكن أنا دواز أنا ينالو ديزيم غير مونديال أنا نزوروك أنا أفريقيا شاهدنا ولا شنو؟ إيدي لا تبغى ساعدنا وعلى ساعدنا دولة أنا أفريقيا ساعد فرنسا في دواس أنا ينالو ديزيم غير مونديال ومشي تشوفوا دولة جينا تشات وبس يعني من دولة دول كله أنا أفريقيا حاجة نعم من وقت جنرال ديغول قال أنا ندور مساعدة في دولة دول كله في أفريقيا كله دولة جينا تشات بس قال نعم أول ومشينا ودوزنا وساعدنا فرنسا في دوازة وما شاء الله باسكو دوازة هي عديل في كوتي أنا فرنسا باسكو فرنسا ما غاني دوازة وأصلا من دوازة أنا ديزيم غير مونديال يعني مشيت في تاريخ نهجو دخلنا في بروسيس أنا ديكولونيزاسيون يعني أصلا أمان كيف دولة أنا أفريقيا الجورية نام ده من 1900 من سنة 1940 ده كمينا دوازة مكمل من سنة 1945 دونك من وقت ده لحد كي يعني الجورية جينا ده يعني مش بتعرفوا برئيس رئيس أنا فرنسا الجنرال ديغول يعني جاء لما مع رئيس أنا القاعدين في أفريقيا يعني ليه يفهموا ممكن أمان كيف دورة دول لا تلقوا ري أنا كإندبندنس أنا كو دونك يعني مشي يعني بروسيسوس. حزب الوسط كان احتفلت في واحد فندق اللقايت في كومين هنا ترازيام راندوسيما في كارتشي سابنغالي. المناسبة هنا ديزيام اديسيون هنا الدخول السياسي عام 2021 عام 2022 وده كمان بقى بموضوع نوفو ديبار ورؤية جديدة كمان للحزب الوسط في الوقت ده. كثير من الكلمات كان قدموها في المناسبة وكان هجى الرئيس عن الحزب الوسط عبد الرحيم يونس هجى بالهدف عن المناسبة. هل نتابع جزء من كلام اليوم كل ميليتانت وميليتان على بارتي الوسط غيروا الكلام اللي بيقولوه باسم هنا البيرو الاكزيكتيف المكتب التنفيذي وهنا الكوميتي سنترال اللجنة المركزية بعد ما الأحداث الأخيرة كان كلنا عارفين اليوم كانت تعيش في وقت الفترة الانتقالية وقت الترانزيسيون بعد ما وفاة المشير جاد وأنهينا حزب الوسط من زمان من 2010 حزب لما ولدوك بسنورة وشارك في حياة وتنمية نجاح. حزب بارتي الوسط من يوم كريو يوم خلاص أسسوه لما مثل ما في دسكورنا أخواننا بيبيل حجو لما رجالنا نجاد وأميننا نجاد وشبابنا نجاد في كل دوائر العاصمة الجميلة جزء من الصمام وكمان في بندي بروفيس نجاد
في 22 أقاليم نجاد وأسس مكاتبها وجماهيرها. اليوم ممكن نقول كثير من جادين كان في بلاد برا كل المصري بحزب الوسط الشيعي، فالناس كثير سمعوا بحزب الوسط ودخلوا في حزب الوسط، وده خدمي هنا 10 سنة الفات. الخدمة ده كل المساجد نجاد يعرفوها عشان ده مين ما حزب الوسط يوم ما أسسوه إن الدولة بس الحكومة رئيسنا الدولة قال بشيء فقادر بارتي الوسط لازم يشاركوا في بناء الدولة ودخلوا في الحكومة وفي مناطق آخر وكله ببيع قادرنا الوسط دخلوا في مجالات كثير وشاركوا في تنمية وبناء وطن نجاد بأفكار حزب الوسط. مش ما تعرفوا من زمان حزب ما يدق الراسة ولا يجري عشان تفتش مصلحة على ناره ولا شيء. حزب الوسط دائما موقفه واضح عشان ده تعرفوا مين دي بالنسبة لحزب الوسط مش دخل انتخابات مش الكسيون ليجيسلاتيف وكومينال، وحزب الوسط فاز في مقام كثير وصحيح وقدام في اشياء كثير ما تم هذه لان كل حزب الوسط صبر، لكن حزب الوسط تعرفوا من زمان حزب حر ومستقل ودائما قراراته يشيلها ما يتابع اي حزب كان هاكم ولا ما هاكم، كان لا في معارضه ولا في معارضه. حزب الوسط دائما يصير مع شعب نجاد، يجيب مع عويل نجاد، يجيب مع مشاكل نجاد، ويجيب مع مصلحه وبنها نجاد. الأمين الآمن الكونفدرالية الحرة للعمال في تشاد CTT إبراهيم بن سعيد كان installé الأعضاء عن الممبر عن البلاتفورم عن الأورغانيزاسيون سينديكال ديزير دابتاش في تشاد تبوزات كان سبب في واحد أسامبلي جنرال اللي كان بقى هناك في شامبر دي كوميرس. الأعضاء هم عددهم كل 32 عضو، في رأسه كمان محمد شريف البريزان والفيس بريزان كمان معلوم الشريف في الوقت ده كمان حجة. الأمين الآمن الكونفدرالية الحرة للعمال في تشاد CTT إبراهيم بن سعيد طلب منهم قال يربطوا صلوبهم عديل وهم كله يقفوا معهم. خليني نتابع جزء من كلام. قبل الحرية ده سيدك حسد ناس أنا إيكونومي انفورمال، ناس دول من اللموم نسون بيتاعنا أنا ويخدموا ويشوف ناس يخدموا معهم أن يطلبوا من الحكومة يعاونوا الناس دول. اليوم كثير أولاد قرأ مدارس إنهم دبلوم خدمة كل ما إنهم قاعدين ان دور الناس دول يشغلوا الناس دول يخدموا معهم. وتعرفوا بلدنا تشاد عندنا بقر والغنم والأدلة كثير، واحسن لحم ده في تشاد اليوم في افريقيا كلها احسن لحم ده في تشاد. على انه اباتاج ده عندهم اباتوار ده بقى يدبوا فوق اللحوم البقر والغنم والألبل، وندور الناس دول الحكومة يعاونوا. علم الشيء عندنا اباتوار فريغوريفيك على فاسة ده 1057 حكومة كرييه، وهسه قريب 6 شهور ده الاباتوار فريغوريفيك على فاسة ده واقف. اول كمان ناس الاباتاج دول يمكن في جميع اللحم يكون ما فيه. هسه بقدر الله وهم اليوم اللحم ده في جميع ما قصر في كل اسواق طلبوا لحم، ولحم نظيف ولحم عديل. الناس دول عندهم دكاتره شغالين معاهم، عندهم رجال يخدموا معاهم، أولهم يخدموا معاهم، والناس دول نطلبوا من الحكومه ده تعاون الناس دول تقف معاهم. علينا كل يوقفوا معاكم، الميري يقفوا معاكم، عشان كمان يقفوا معاكم. السندكات انا زمان زي ما هسه قلت ده هسه ده بقى ما في، كان في كلها ما زي زمان. زمان الناس سووا السندكات ده عشان يدور حريه على بلدهم، يدور اندبندنس ويدور حقوق الخدامين. ده قايد ما يقدر السندكات الاول زمان ده قايد،
لكن هسه عندنا في افريقيا ده نرمو كيف ايكونومي انفورمال، كيف ناس الدول التجار ده عندنا ما عندنا اول ناس القراشات نظمناهم، ناس يسووا كانتين يسووا صناديق ده في سوق خلاص وكبير نظمناهم، ننظموهم ونجيبوا له سمر وكبير يعاونهم ونكون نضيفوا معكم مش الله، عشان ده شغل مهم. شغل مهم ده يدور الحكومة ده يقف معكم يكون جنبكم، وانتم طبعا تكفوا حقوق على الحكومة، الانبو التاكس تكفوا، والميري انتوا قاعدين في كارتيه الميري ده المير ده يقف معكم ويخسر لكم مكان ويكون لكم مكان نظيف. والشغل الثاني من ضروري بالنسبه للإليفاج ده ينتجوا ميديسين فيترينير عشان يكنترول اللحم ده. ولكن الشغل المهم ده انتوا بعد ما بعضكم راسكم يكون واحد. السندقات ده معناته ناس يلموا كل واحد. عندكم فايده سوا. عندكم فايده سوا ده يكون كلامكم واحد. كان ما كنتوا سوا ما راسكم واحد ما ماشيين سوا شغلكم ده ني. فيما يخص المشاكل اللي قاعدة تكون أيامات في بعض من المدارس اللي كان قاعدين بحددوا فوقها المعلمين في ده الزملاء كان مدوا لبعض من المسائل عن المدارس حجوا لنا فيما يخص المسألة اللي قاعدة تكون في الأيام التخليم تاني. العنف أو ظاهرة العنف يعني هي عبارة عن حادثة أو ظاهرة جاءت مؤخرا في المدارس، خاصة في المدارس جاءت مؤخرا، لأن سابق بلدنا تشاد ما بتعرف العنف تماما في المدارس بالذات. والعنف اللي كان زمان معروف عند قوانين رادعة من قبل الحكومة، قوانين صارمة، الإنسان كان يصور عنف يعني الدولة بتشيل قرار وإجراءات صارمة ضد المشاغب، يفصل تماما من المدرسة وقد يفصل تماما من أي مؤسسة في الدولة. خلاص أحيانا يعني لا يسمح له حتى أن يدرس في دول الجوار. خلاص بهذه الطريقة يعني زمان كانت طرق العنف والشغب كانت يعني قليلة جدا جدا تكاد تكون معدومة. أما مؤخرا يعني العنف زاد، وده يرجع لأسباب كثيرة، يرجع يعني للبيت لعدم التربية في البيت، ويرجع للشارع، كذلك للمؤسسات، كذلك للحكومة وما شابه ذلك. فهناك يعني عدد من العوامل أو الأسباب شاركت في عدم يعني استضاء الأمن ويعني منع الشغب. مشاهدين تلفزيون النصر 24 بالخبر خلاص كملت النشرة التاريخية. نشكركم كثير بشيفين كل التلا النصر، نقليكم كمان تتابعوا متابعة سيرة وباقي برامج التلفزيون النصر. تفضل أقول